هذه القصيدة إهداء للشيخ مسيفر صويلح الجعيد وللجنة المنظمة للزواج الجماعي الأول لخامس المظافرة من قبيلة الجعدة من عتيبة بمناسبة نجاح الحفل لعام 1437 هجرية. أقول: تستاهلون المدح تستاهلونه، وتستاهلون النعم مرة وثنتين، يا اللجنة اللي حفلنا تجملونه مكملين وجوبكم يا وفيين، إبداعكم في حفلنا يشكرونه ضيفاننا الأجناب قبل القريبين، وكل القبايل في الوطن يذكرونه حتى غدا لها الصحافة عناوين. وأنا باسم قيف كبار الركونه من الرجال أهل الفعول الميامين، ذوي ظفر والطيب ما يجحدونه من السنين الماضية لين هالحين. أسوق شكري بالقصيد ولحونه، وأسجل لأهل الشعر بالدواوين، شكري عدد برق الخيال ومزونه، وإعداد ما في الأرض ورد ورياحين، وإعداد ما هرج البشر تسمعونه، وإعداد ما طاف الحرم من ملبين. لمسيفر صويلح ومن كان عونه، هو شيخنا نسل الشيوخ المسمين، هو راعي الفكرة لا خابت ظنونه، الصامل الصادق زبون الأمرين. والشكر للرجال معه يدعمونه بالجهد والمجهود من قبل شهرين، والمال قبل الجهد ما يذخرونه، رجالنا الليلة بالمهمات ضارين. والحفل لازم تثبتونه، ويصير عيد الفطر للربع عيدين، واللي تغيب واجب تزهمونه، واللي حضر يا مرحبا به سهلين. الدار داره والجماعة يبونه، والصف صف ما يسر المعادين، واختامها يا رب من يطلبونه، الراكعين الساجدين المصلين، يسر ربعي كل ما يرغبونه، واجمعهم بفضلك على العسر واللين. وسلامتكم، حسن بن شام.